خايف يزيد وزني دكتور أثناء فترة العيد مع العمل. لا تخاف، ب5 خطوات سريعة وبسيطة يمكننا المحافظة على وزننا أثناء فترة عيد الفطر المبارك. تعرف على هذه الخطوات. كل عام وانت بخير متابعي العزيز ومشاهدي الجديد. إذا كنت تعاني مثل من زيادة الوزن والسمنة فتابع هذه التجربة الواقعية على قناتي ومواضيع طبية مختلفة. معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث عن كيفية إيجاد التوازن بين فرحة العيد، تناول حلويات العيد، والحفاظ على وزنك أثناء فترة عيد الفطر المبارك ب5 خطوات بسيطة. خلينا نتعرف عليها. الخطوة الأولى هي شرب المياه بكميات كافية. طبعا نحن يعني راح نخرج أو خرجنا من شهر رمضان المبارك، ويجب علينا شرب المياه بكميات كافية، لأن كما تعرفون المياه تساعدنا على التخلص من السموم في الجسم، تنظم عمليات كثيرة في جسمنا، وخاصة عملية تخفيف الوزن وحرق الدهون. تكلمت عن هذا الموضوع بفيديوهات مختلفة عن كيفية تناول المياه وما الفوائد التي تعود علينا. طبعا يا حبذا تتعرفوا على فوائد تناول المياه الدافئة. سوف أضع لكم هذا الرابط هنا، وأضع لكم في أسفل هذا الفيديو في الوصف الفيديو على جميع الروابط التي تتعلق بكيفية شرب الماء وتناول الماء بطريقة صحيحة لخسارة الوزن وحرق الدهون. الخطوة الثانية هي عدم تناول الطعام مساء. لا تتناول طعام. طبعا احنا خلصنا من شهر رمضان المبارك، ونحن على استعداد نفسيا وجسديا انه ما نتناول الطعام بفترة زمنية معينة. فخلنا نعكس هذه الحالة، انه في المساء ما تأكل في هذه الفترة على الأقل. ليش؟ لأن اخواني الكرام، زيادة الوزن هي تعتمد على قانونين. القانون الأول هو زيادة السعرات الحرارية المستهلكة، يعني زيادة الأكل، هذه أحد المصادر. والقانون الثاني هو قلة الحركة. فيجب علينا أن نقلل دخول هذه السعرات الحرارية إلى جسمنا عن طريق تقليل تناول الطعام وزيادة الحركة، ولذلك يجب علينا تخفيف تناول الطعام أو قطعه في فترة المساء. وبهذا يمكننا أن نعوض السعرات الحرارية من الحلويات اللي ناكلها في الفترة الأولى من اليوم مساء، ونحرق هذه السعرات. طبعا أنا ما أنصحك بتناول السكر. إذا أنت قاطع تناول السكر فلا تتناول السكر، ولكن بعض الحلويات إذا أكلتها عند زيارتك لأقربائك وأصحابك ليس عليها ضرر. طبعا قطعة قطعتين، لا تأكل بكميات كبيرة. والأكل بشكل عام لا تأكله بكميات كبيرة، لأن إحنا خارجين من صوم، من عملية عدم تناول الطعام بكميات كبيرة. ستيب باي ستيب، يعني لا تأكل كميات كبيرة من الطعام، بل بطريقة مناسبة، وخاصة الحلويات لا تكثر من الحلويات. الخطوة الثالثة ذكرتها أو نوهت عليها من خلال قانون فقدان السعرات الحرارية. هذه الخطوة متعلقة بزيادة الحركة. في الخطوة الثانية قللنا من تناول الطعام أو توقفنا عن تناول الطعام في المساء، هذا يساعدنا على حرق السعرات الحرارية، ونزيد عليها من خلال الحركة. وأفضل رياضة هي المشي. مساء يمكنك أن تمشي مسافة هي يعني اللي أنت تقدر تمشيها، واللي هي تكون مناسبة لوضعك الصحي. ولكن بشكل عام أنا أحبذ أنه الإنسان إذا عنده إمكانية صحية يمشي ساعة. طبعا طريقة المشي وجميع هذه الأمور، كيفية المشي بطريقة صحيحة لحرق الدهون وجميع ما يتعلق برياضة المشي تكلمت عليه في فيديوهات أيضا على هذه القناة. سوف أضع لك رابط هنا وروابط جميع هذه الفيديوهات في أسفل الفيديو في الوصف. الخطوة الرابعة
نوهت عليها في بداية الفيديو: عدم تناول الطعام بكميات كبيرة. لا تتعب جسمك بتناول الطعام بكميات كبيرة، لأن هذا راح يكون مصدر للسعرات الحرارية، وخاصة أنت طالع من فترة صيام، فبهذه الطريقة سوف تؤذي جسمك. فلا تأكل الطعام بكميات كبيرة، وخاصة الحلويات. يعني إذا أنت عملت جميع هذه الخطوات وصرت تأكل كميات كبيرة مثلا من الحلويات في الفترة الأولى من النهار، احنا ما استفدنا شيء، لأن أنت ستدخل على جسمك سعرات حرارية كبيرة جدا. وحتى لو مشيت ساعة وقطعت تناول الطعام في فترة المساء، فما راح نستفاد من هذه الخطوات. ولذلك أنا ما أمنعك من تناول الحلويات، ولكن يجب أن تتناول الحلويات بكميات قليلة، يعني لكي يعني لا تشعر بالحرمان. أنا ضد الحرمان، أنا ضد قطع المنتجات نهائيا، ولكن المنتج الوحيد اللي أنا قطعته مو ندمان على قطعه هو السكر. أنا لا أتناول السكر أكثر من شهرين الآن، والأمور طيبة. وطبعا نوهت على هذا الشيء في فيديو، أضع لك هذا الرابط هنا، وفيديوهات متعلقة وقسم خاص متعلق بتناول السكر وقطع تناول السكر وجميع هذه الأمور للمشاهدين الجدد. سوف أضع لك روابط هذه الفيديوهات في أسفل الفيديو في الوصف، ويمكنك زيارة قسم السكر. واللي أنا دائما أقول: لا تقطع تناول السكر نهائيا في بداية برنامجك لخسارة الوزن وحرق الدهون. ليش؟ تعرف على جميع هذه المعلومات في هذا القسم، قسم تناول السكر، على هذه القناة. الخطوة الخامسة وظيفتنا هي أن لا نشعر بالجوع. وظيفتنا احنا كناس عندها زيادة وزن انه ما نشعر بالجوع. طبعا كيف لا نشعر بالجوع؟ عندنا الخطوة الأولى المياه كما ذكرتها، المي تنطيك إحساس بالشبع. والخطوة الخامسة هي تناول كميات كافية من السلطات المختلفة التي تحتوي على خضروات وتكون فريش، يعني تكون طازجة، وهي تساعدنا على الإحساس بالشبع. وبهذه الطريقة في هذه الخمس خطوات تساعدنا بشكل كامل على تخفيف مشكلة زيادة وزننا أثناء فترة العيد. ويمكننا أيضا في هذه الفترة تناول الحلويات بشكل معقول، وبهذه الطريقة نجد توازن بين فرحة العيد، تناول حلويات العيد، علاقاتنا الاجتماعية، وبين عدم زيادة وزننا في هذه الفترة. لأن إذا أنت راح تقطع جميع هذه الأشياء في فترة العيد سوف تسبب لك إحراج أمام الأقرباء وأمام الأصدقاء، وهذا شيء يعني غير جيد، وسوف يعود بأثر سلبي على صحتك وعلى علاقاتك الاجتماعية، وسوف يعني تعمل ضوضاء بين الأهل والأصحاب، وأنت ما تحتاج هذه الأمور. ولذلك طبق هذه الخمس خطوات، وإن شاء الله تحصل على نتيجة جيدة. واكتب لي تعليق إذا ساعدتك هذه الخطوات، وأتمنى لكم الصحة والخير والسلامة، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم.